بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا، أهلا وسهلا بكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. إذن وبعد التطرق إلى كيفية تقييس مسبار الأكسجين وكيفية تقييس مسبار ثاني أكسيد الكربون وكذلك مسبار الإيثانول، اليوم سنتكلم عن كيفية تحضير وتقييس مسبار الpH. إذن للقيام بهذه العملية يلزمنا الأجهزة التالية: الوسيط فوكسي ولاقط الpH ومسبار الpH وكذلك محاليل منظمة. نحتاج إلى محلول منظم ذو pH تساوي 4 ومحلول منظم ذو pH يساوي 7. طبعا هذه المحاليل توجد داخل عبوات وتجدونها مع الجهاز. هذا فيما يخص الأجهزة اللازمة لتقييس مسبار الpH. طبعا الهدف من هذا العمل هو تشغيل وتقييس هذا المسبار. إذن الخطوات هي كالتالي. طبعا هذه الطريقة هي طريقة ذاتية وليست طريقة الربط، إذن باستعمال الطريقة الذاتية. الخطوة الأولى التي نقوم بها هي ربط الوسيط فوكسي بالتيار الكهربائي، ثم في الخطوة الموالية نقوم بربط مسبار الإيثانول بلاقط الإيثانول، ثم بعد ذلك نقوم بربط كل من مسبار الإيثانول ولاقط الإيثانول بالوسيط فوكسي، ثم نقوم بالضغط على الزر بوتون دو سيليكسيون لفترة من الزمن، يعني مدة حوالي 10 ثانية. نلاحظ أن سوليسيون 1 يومض في المنطقة البنفسجية للشاشة. إذن عندما يومض سيليسيون 1 في المنطقة البنفسجية للشاشة نكون قد قمنا بالشفط مسبار الpH بالماء المقطر، ثم نقوم بوضع هذا المسبار أو بغمسه في المحلول المنظم pH تساوي 4. إذا نقوم بغمس مسبار الpH في المحلول المنظم pH تساوي 4، ثم بواسطة زر الضبط الموجود في وسط المسبار نقوم بإدارة هذا الزر وبضبط القيمة 4، يعني pH تساوي 4. ثم بعد ذلك نقوم بالضغط على الزر بوتون دو سيليكسيون مرة أخرى، فنلاحظ أن الجزء هذه المرة سوليسيون 2 يومض في المنطقة البنفسجية للشاشة. إذن في البداية لاحظنا أن سوليسيون 1 وسوليسيون 1 هو الذي يومض في المنطقة البنفسجية، وقد قمنا بضبط قيمة pH عند 4. الآن نقوم مرة أخرى بالضغط على بوتون دو سيليكسيون، فنلاحظ أن جزء سيليكسيون 2 يومض في المنطقة البنفسجية. إذن بعد ذلك نقوم بشطف مسبار الpH بالماء المقطر، ثم نقوم بغمسه في المحلول المنظم الثاني pH تساوي 7. إذن بعد غمسه في هذا المحلول نقوم بواسطة زر الضبط بضبط وإدارة هذا الزر وضبط القيمة عند القيمة 7، ثم نقوم بعد ذلك بالضغط على بوتون دو سيليكسيون فيظهر سهم أمام العلامة أوكي. الآن أصبح المسبار جاهزا. إذن المفروض أن الخطوات بسيطة، سأعيد الشرح من جديد. حسنا، إذن الخطوة الأولى هي أننا نضع أو نقوم بوصل التيار الكهربائي بالوسيط فوكسي، ثم نقوم بربط مسبار الpH بلاقط الpH، ثم نقوم بربط لاقط الpH ومسبار الpH بالوسيط فوكسي. إذن بعد ذلك نقوم بالضغط على الزر بوتون دو سيليكسيون لفترة من الزمن حوالي 10 ثانية،
فنلاحظ أن في المنطقة البنفسجية للاقط أنه سوليسيون 1 يومض في المنطقة. إذا عندما يومض سوليسيون 1 في المنطقة، نقوم بشطف المسبار بالماء المقطر ونقوم بوضعه في محلول المعايرة ذو البي اتش تساوي 4 في كأس بيشر. ثم بعد ذلك بالضغط أو بواسطة زر الضبط الموجود في وسط اللاقط نقوم بالضبط وإدارة هذا الزر وضبط القيمة عند بي اتش تساوي 4. ثم بعد ذلك نقوم بالضغط على الزر بوتون دو سيليكسيون، فنلاحظ أن جزء سيليسيون 2 يومض في المنطقة البنفسجية. عندما يومض في المنطقة البنفسجية سيليسيون 2 نقوم بشطف المسبار بالماء المقطر ونضعه في محلول منظم ثاني، ليس يعني ذو بي اتش يساوي 4 بل ذو بي اتش يساوي 7. بعد ذلك نقوم بضبط قيمة البي اتش بواسطة زر الضبط عند القيمة 7. بعد ذلك نقوم بالضغط على زر بوتون دو سيليكسيون فيظهر سهم أمام العلامة أوكي في اللاقط. الآن بهذا يكون مسبار البي اتش جاهزا للعمل في مختلف التجارب التي نقوم بها باستعمال التجريب المدعم بالحاسوب. إذا بهذا نكون قد أنهينا يعني التطرق إلى تحضير المصابر، مسبار الأكسجين، مسبار ثاني أكسيد الكربون، ومسبار الإيثانول. وها نحن ننتهي من مسبار البي اتش. إذا قلنا أنه أهم شيء قبل القيام بأي تجربة أن نتأكد أن المصابر مقياسية وأنها محضرة، لأنه بدون هذه العملية سوف لن نتحصل على أي نتيجة. إذا نشكركم على متابعتكم، وإن شاء الله سنلتقي في الفيديوهات القادمة التي سنتطرق فيها بالتفصيل لمجموعة من التجارب والبروتوكولات التجريبية التي يمكن إنجازها باستعمال التجريب المدعم بالحاسوب. إن شاء الله سنتطرق إلى هذه التجارب خطوة بخطوة: تجربة التنفس عند الحيوان، تجربة التخمر إن شاء الله، التخمر يعني والمقارنة بين يعني الوسطين، الوسط الهوائي في الوسط الهوائي والوسط الهوائي. سنتطرق إن شاء الله إلى تجربة أخرى وهي تجربة المنعكس الأخيلي، وكذلك تجربة تنبيه العصب عند الضفدع، وتجربة التركيب الضوئي، وتجارب أخرى. انتظرونا إن شاء الله وتابعونا. نتمنى أن يعني تشتركوا معنا في القناة وتشجعونا من خلال الإعجاب بالفيديو ومن خلال تعليقاتكم. نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. نلتقي قريبا إن شاء الله. السلام عليكم.